On commence. يا ساقي شوف لينا باهي مكمول، يا ساقي شوف لينا باهي المكمول، وبين دواح الغصان خلقو مولانا، بين الغصان خلقو، بين دواح الغصان خلقو مولانا. يا ساقي شوف لينا باهي مكمول، يا ساقي شوف لينا باهي مكمول، بين دواح الغصان خلقو مولانا، فيه السيسان والحكيمي شرح العقول، النرجس نرجس جمع الطبسيانة. الشاكوك يعني الرضا بالوكر يسول، الزين مع البهاء في طبايح ورايا، الزين مع البهاء في طبايح رؤيانا، لبسوه من كل نوع، لبسوه من كل نوع، حلة مزيانة. شوفي لحالتي الرغبي من تعبي وين، شوفي لحالتي الرغبي من تعبي وين، مقيوم لا تجاوزني العار عليك، ربنا من فضله ياتيك، لا تخلي من ينده بيك والخصايل مجموعة بيك. بنت المختار كنز البها والزرار، حاشاتوني بيا وانا عبيدك عبد الدار، لالا فاطمة بنت الرسول طار، رمت بابك على جيني صادق لا نشوف ساد النار. باب دارك بدموعي حافين. نرجع باب دارك بدموعي حافين. وقل خدود تهقل كمسواقي أو بيها حق رماقي. عيشتنا نار شواقي لا تبط العدايا راقي. غير بدواك ربي رزاق عطاك. حني وعلتي من دركول بلا بغيار. لالا فاطمة بنت الرسول دار رد بابك عندي فاتك نشوف زاد النار. حملي من مصايب جا عنك هلي رزين. حملي من مصايب جا عنك هلي رزين. عييت ما قدرت نساعد حملو غلبني من كتر التغلو. ما دهر لي ما نعملو والجوارح اللي ملو. رجيحي خفاف ظني بغير الكلام. كوني تعبني في حق الله يا ذيال الصار. لالا فاطمة بنت الرسول دار رد بابك عندي بحسانك لا نشوف زاد النار. بدعاك عاونينا بهداك الطريق. بدعاك عاونينا بهداك الطريق. ومنك من جار وتعدى في الضلالة في الضلالة في صغور وتغاو. من قبايح بالهم يحلاو أبيدي بالجو يغلاو. قوم الفجور أهل الكذب والزور. ربي فضلك ياتي برصام وتكفار. لالا فاطمة بنت الرسول طار رد بابك عندي بحسانك لا نشوف زاد النار. ندعي بجاه فضلك يقضى عني الدين. ندعي بجاه فضلك يقضي عني الدين. عجزت ما ظهر باش نوديه. خفت من قوال مواليه. ما يقولوا لحقوا لي ما يقولوا لي لحقوا بيه. دبري عني وغاديه. يا الزهرة تقري فرد مرة. لأنك وفقك ربي في باب العقاب غير شوار. لالا فاطمة بنت الرسول دار رد بابك عندي بحسانك لا نشوف زاد النار. منك الوفا مرتب مراتب عالية. منك الوفا مرتب مراتب عالية. العز والملا والسطوة والجاه عامليني في حق الله. اللي قلبي يتمناه ينجرح من تعبه وشقاه. يا البتول يبغي الفول مقبول. يا البتول نبغي نكون مقبول، نعيش في زماني هاني سليم. اشوف يا لا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمة باباك عالجيني بلسانك لا تشوف ساد النار. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمة باباك عالجيني بلسانك لا تشوف ساد النار. حرمة دخيل بالصحابة المجاهدين، حرمة دخيل بالصحابة المجاهدين، دخيل بسيدنا الحسن والحسن، والفضيل هزم الطغيان. ما خفاك سيدنا عثمان في نهار يكون الميزان، رئيس القوم فيه الجهاد معلوم. رئيس القوم فيه الجهاد معلوم. دخيل بكر الصديق اصحاب ولاد العمر، لا فاطمة بنت الرسول باباك عالجيني بحسانك لا تشوف صاد النار. لالا فاطمة بنت الرسول باباك عالجيني بحسانك لا تشوف صاد النار. دخيل كل والي وجميع الصالحين، دخيل كل والي وجميع الصالحين. رغبي ربنا يندر من حالي، كريم الله العالي، لا تواخذني بفعالي، لا نبقى بالقتال، نعيش مغفور بين العباد مسلوب. نعيش مغفور بين العباد مسطور، ونجاور السعادة يا لي بالخير قلنا بالشر. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، رمت باباك عالجيني بحسانك لا نشوف ساد النار. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمت باباك عالجيني بحسانك لا نشوف ساد النار. نختم بالصلاة عن سيد المرسلين، نختم بالصلاة عن سيد المرسلين. صلاة تامة تستخرب للحد، عدد العد وما ينعد، عدد من قرب ويبعد، عدد ما تحيط بيه السد، عدد العشور وما خباك من العيون، عداد العشور وما خلاك العيون، وعداد ما خلق الله في الوراق والنار. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمت باباك عالجيني بحسن لا نشوف ساد النار. لالا فاطمة بنت الرسول طاهر، حرمت باباك عالجيني بحسن لا نشوف ساد النار. أرضو على أصحابه وزواجه كاملين، ردوا على أصحابه وزواجه كاملين. قالوا لمتوا ونصاروا جملة، سيوف ربي خصلة، واللي من بيهم يعلى الحق طاحت الريشة طاحت من يدي. ردوا على أصحابه وزواجه كاملين، ردوا على أصحابه وزواجه كاملين. قالوا لمتوا وصاروا جملة، سيف ربي نازل خصلة، واللي بيهم واللي بيهم يعلى الحق والباطل يتخلى، جيوش الأعداء في كل حرب وجهاد. محبتي، نحكمي ما فيه سوء التفراق. مغروم بالوليفة دايم نحكي بغربتي، فاضي نحكي بقصتي، دريها يا من حاب المعنات. مغروم بالهوى والزين وليفة خيرتي، نحكي من فرحي وفرحتي، نمجد لبها ساير في البنات. لله يا اهلي رغم من دواخليتي، جمعاني يا روح راحتي، غرد الوجدان فاشوف. من هو زين وما نواتي، يا صاحب ونقول يا صاحب ونقول، لأني عشق طول حياتي. هوازين مسهوب وازين مسهوب، عيت من شفافي ذاتي، تدعيت مكسوب تدعيت مكسوب، الليل والنهار قصيب ضرار عدتي، ونعين وقتي وسعدي حتى تنعدي ولا نروح الدار. كروشيها كروشيها ما ديرش طنداري، ونقيم على المزار في القدام خرجتي، نتفاجأ في الحين كربتي، زهق طول العمر ما نشوف مراه. ما تدورش كروشيها، ما تخليش الفراغ هذا ما كان راح. ما تزوقش بصح تخدمها simple، تزوقها وتخدمها différent ماشي تبعك. فيها ننسى ما لقيت في الجفا والزول غرمتي، ونزيد في قولي موايدي، ونغني في الزين يا لي الغرام. جا في الزمان وقاتي، من بعد كل مكبوت من بعد كل مكبوت، حلا في زمان حياتي، والعيش طاب والقوت، العيش طاب والقوت، اجمع ربنا تشتاتي، هنيت بين الخوت، لما الريم زارت رسمي غداد حاجتي، المشموم كودات لالدي، داو معاها دونجك خمس بنات. normal. اسمح لي يا مسامح على improvisation improvisation. معليش معليش، وقت المخدم كل يوم تعلموا حرفه. غزلان كل واحد فيهم الزين تنرتي، معاهم وحدة خلاعتي، ومعاهم مخمول بهزاه. غزلان كل واحد فيهم بالزين تنرتي، معاهم وحدة خلاعتي، مع مخمول بها سردون بها. حلا في الكاس حلا مع البيا فرشتي، ما تسمع في السوق. تسمع في الصوت قصتي ادي والباقي تفكوا ما فات. والله غير شوية. شنو هو؟ لا مسموع هذا. لا انا خدمت بواحد الهواء واليوم حبيت نسيه بواحد الهواء ولقيت روحي شغل ذاك الهواء مازال ما. يعطيك الصحة سعيد. الله يسلمك. والله انا اسمح لي دوك الهواوات ما non انا خدمت بواحد الهواء ومن بعد اليوم خدمت بواحد الهواء واحد اخر. قلت معليش نسيي c'est pas ça. هاي سيد احمد دا يا خو. انا جاي انا جاي. رانا répéter حنا رانا نقصروا. انا نقول تسمى النظرة ديالي كي حاجة جديدة ما كاش كيما تخدم زعما المرمى carré وتقعد غير تعاود فيه le même باش نقدروا نرفدوه زعما صحيح. non شوف هي عندك الحق. non هي عندك الحق. حنا رانا en répétition دوكا بصح la prochaine fois كي نبدا répéter ان شاء الله قال هاي الخدمة راح نخدم كدا وكدا. هذا هو نتبعو باش هذا باش انا من بعد يدخل هنا ومن بعد يتسوق معليش. c'est normal parce que انا ما نخافش عليك، انا على بالي بلي هذا الهوا ويحبس في نص la mesure ماهوش يخلص اربعة كاينه شيء. او يحبس في نص la mesure، معليش عمر، انا سمعت. هادي c'est une ماشي technique، c'est une improvisation. تاعو هو. لا لا، ما شاء الله، مليحه. لو كان نكونوا كاع مريقلين كيف تخرج فوق. ان شاء الله، ان شاء الله. بصح هذاك واسمه المرمى لو كان باش يسهل علينا حنا، surtout الميزان في الريشه. هي normal، هي شوف، هي ما ديرلاش الحبس، هذا ما كان. parce que ما شربتش. ما ديرلاش الحبس، هذا ما كان. كمل direct، ما ديرش الحبسة هذيك تاع temps d'arrêt تاع دربوكه، ما ديرهاش. قلت ما تديناش الحبس. لا لا، الحبسه. لا، بعيد الشر علينا الحبس يا اخو، بعيد الشر علينا اخو. ورايا نخدم مليح. لا لا، حتى ما شاء الله. طيب، واش لازم لك انا ريان؟ هاو راشد قدامك، ارفد. شتا هذوك تاك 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 ترت، هذا ما كان. بالك الخدمة برك بزاف، ماشي بالك. انا لا لا، شوف، دوك نقول لك، انا نهضر صراحه، انا نهضر صراحه. انا نهضر، شوف، انا نهضر صراحة يا اخي، تحب صراحه؟ قابل يا اخو، قابل يا اخو. اسمع، لا لا، تحب الصراحة يا اخي؟ هكذا عندك يدك بنينه، واش لازم لك دوكا نتايا؟ لازم تتبع الشيخ. لازمك انت كي تخدم دربوكه تاعك تواشي نتايا، ما تريبيتيش وحدك. اسمع الشيخ، اسمع القصيد، شرب القصيد. parce que علاش؟ كي تشرب القصيد مع الشيخ، كي كنت تخدم مع الشيخ، على بالك وين راهو، كي راح تسمى كي يضرب في النقطة هذيك باش يرفد، على بالك بلا يرفد، تعطيله، راك فاهم؟ صح. والله كيف قالوا كاع نجو كيف قالوا. الوقت. شوف رايا رايا، اقسم بالله. عباك نسيت كاع الكاطو هذا، حق ربي نسيت. شوف ريان يا سيدي، مليح. شوف، اليوم عاد ما مشيت شغل حشم، راك سمع شغل حشم. شوف، هو عندك، شوف، عندك بروفيسور قدامك. بصح حاجة راح يعيشها ولا جاي؟ ان شاء الله هي. اكيد لطيفه. معنا صاحبي هذا، معنا اخو تمسخر خو يعرف. بسم الله. نديرو كارو هكذا. نديرو، bien sûr. انا هذا نسيتو كاع، نسيتو. عندي معاه. نخدم واحد اخرى. لا لا، عندك بلا بالي.